مرحبا يا جماعة وأهلا وسهلا فيكم. معكم حمزة من قناة كامب اند مور، القناة اللي بتختص بعالم التخييم والهايكنج. بفيديو هذا الأسبوع اللي هو ثاني فيديو من سلسلة كيف نبلش تخييم، جبت لكم أخوي مازن. كيف حالك؟ أخوي طبعا ما له دخل في التخييم ولا بيعرف أي شيء عن التخييم ولا الهايكنج، فعشان هيك جبناه زي إنسان تجارب مش فأر تجارب. الإشي الوحيد اللي حضرته إياه اللي هو فيديو الأسبوع الماضي عن أهم الأغراض الأساسية اللي لازم تكون معي لما أبلش تخييم. كيف كان فيديو الأسبوع الماضي؟ استفدت إشي؟ صراحة صار نفسي أجرب. طيب تمام. طيب إني لسه بيجنر يعني ما بفهمش شيء بس شجعت. وبفيديو هذا الأسبوع مازن راح يشوف كيف راح يرتب لنا الأغراض بالطريقة الصح جوا شنطة الباك باك. طيب مازن اختار لنا باك باك من هدول التنتين. لا هاي هاي صراحة شفت هاي فيها سحبات أكثر فممكن تفيدني تمام يعني بشكل أكثر صراحة من الأولى. طيب عارف مازن شو السحاب اللي تحت هون؟ صراحة لا. طيب هلا راح نشوف مع بعض شو فايدة السحاب اللي تحت. وهلا انا راح البس الباك باك واعطي مازن كم من نصيحة عن هدول الاغراض، وبعدين اشوف كيف حيرتب الاغراض جوا. اول شغلة، في فرق كبير بين اني ارتب الاغراض جوا الباك باك بالطريقة الصح وما احس بوزنها خلال الكامبينج او الهايكينج، وبين اني ارتبهم بالطريقة الغلط واحس بوزنها انه كتير عالي وتغلبني خلال الهايكينج وما استمتع بالمناظر الطبيعية. الشغلة الثانية اللي كتير مهمة اللي هو بدك تحاول ترتب الاغراض بالعادة قبل بيوم، مش لما تصحى الصبح تحاول ترتب الاغراض سريع سريع، لانه اكيد بهاي الطريقه بالضبط راح تنسى شغله من الشغلات. طيب في شغله كثير مهمه مازن لازم نعرفها بالنسبه لترتيب الاغراض جوا الباك باك، اللي هو حيتقسموا معي جوا لثلاث اقسام. اول قسم حيكون معي تحت واللي هو الاشياء الخفيفه وعده النوم. طيب مازن حط لنا عده النوم جوا الباك باك. يلا تمام نبلش بالسرير. شو الشغله الثانيه فكرك؟ وزنها خفيف. مخدة تمام. ثالث اشي اللي هي الفرش. دخله منيح مازن. ايوه كمان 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 كمان. يلا روح. تمام. طيب يا جماعة هلا خلصنا من أول جزء اللي هو عدة النوم، وبكون وزنها خفيف لسبب اللي هو ما تسبب لي أي ألم لظهري خصوصا وأنا ماشي. على مازن الجزء الثاني حيكون معنا اللي هو الأكل وعدة الأكل. فأنا بالنسبة لي مقسم الأكل بكيس وعدة الطبخ بكيس. بالنسبة لكيس عدة الطبخ غاز عين غاز ولاعة، كاسة تيتانيوم نص لتر أسخن فيها مي للقهوة وللفطور، صحني ومعلقتي اللي بقدر أضبهم، سائل جلي صديق للبيئة، فرشاي أجلي فيها الصحون، وبشكير صغير أنشف فيه، كاسة صغيرة حديد، فلتر للقهوة. وبالنسبة لكيس الأكل للفطور شوفان، زبدة فول سوداني مطحون، موز مجفف. بالنسبة للغد صدر دجاج مجفف، رغيف خبز، كاتشب. للسناك برتقالي، تفاحة، مكسرات وبسكوت. وللعشاء نودلز وشوربة سريعة التحضير. بالعادة بكونوا هم أثقل وزن بعد الخيمة. نبلش بعدة الطبخ. أحشي بس بدون سلم ها. بعدين الأكل. بس هات الحبل. وهيك بكون خلصت من الجزء الثاني من الباك باك، وبهاي الطريقة بكون ما بحس بالوزن كتير لأنه جاي بالوسط. ثالث جزء بده يكون جوا الباك باك واللي هو الجزء العلوي اللي هو كيس الأواعي. بالنسبة لهاي الطنجرة فهي من أحسن الشغلات اللي شريتها لعدة الأكل، وزنها كتير خفيف، لما بدي أطبخ فيها بفردها ولما أخلص بضبها، وأهم إشي إنها وفرت علي مساحة ووزن. حط لنا إياها هيك بطريقة بين الأواعي مازن. طيب مازن هلا فكرك في ضل أشياء جوا الباك باك لازم نحطها؟ صراحة أنا هيك بعتقد إنه كافي يعني. تمام. ضل عندنا إمرجنسي باج. تمام. هاي وين هيك حسب مستوى ذكائك وين ممكن نحطها؟ هاي أول إشي. ليش؟ عشان لا سمح الله صار معنا إشي على طول نلاقيها. بالضبط. وبالنسبة للهيد لامب مازن أتوقع نفس الفكرة، لما أوصل مكان التخييم وإذا كانت الدنيا ليل بدي إيش؟ نضوي المكان عشان نشوف. أحسنت. معروفة هاي. يلا. هاي ويند بروف جاكيت، لما تصير الدنيا مغرب أو وجه الصبح وأحس إنه في شوية هواء بارد بفتح السحاب وبفردها بسرعة وبلبسها.
وبالنسبة للمي معي هاي المطرة تقريبا لتر. وين فكرك مازن حنحطها؟ على جنب معروف. أحسنت. وهاي المجرفة فكرك لشو تستخدم؟ بدي ازرع عليه شيء هيك. هاي المجرفة الصغيرة يا جماعة لما بدي ألبي نداء الطبيعة باخدها معي حتى أحافظ على نظافة المكان. 100%. هاي ووتر فلتر. هاي بالعادة لما أطلع تخييم والمكان اللي طالع عليه في بيكون مصدر للمي نظيف زي شلال أو نبعة مي، باخدها معي بصفي المي وبقدر أشربها، وبالتالي بتخلص من وزن المية اللي ممكن أحمله على ظهري. يعني هاي بتنقي المي يصير صالح للشرب. بالضبط. ما شاء الله. عندك فكرة كل 1 لتر مي تقريبا كم وزنه؟ والله ما عندي فكرة. كل لتر مية وزنه 1 كيلو جرام، بالتالي لما بدي أحمل 3 أو 4 لتر مي راح أحمل معي 3 أو 4 كيلو جرام زيادة، فهاي حتوفر علي كتير وزن ومساحة. حلو. طيب مازن ضل عندنا 4 شغلات. أول شغلة فيهم تعرف شو هي؟ اكيد بعرف. هاي قنوة للحلاط الطرد. هذا اعترض لي على راسه. لا غلط. لا يا زلمة. ايه ولا شو هاي؟ هاي شو تقول؟ إيه؟ هاي السيلفي ستيك اللي بستخدمها لما أطلع أصور، كتير وزنها خفيف ما بتغلب فيها. ايه مش قنوة هاي؟ لا. طيب مازن، إذا حضرت الفيديو الماضي وركزت طبعاً. فيه حتعرف هذا شو أهم هذا شيء. الكيس اللي هو. هو كيس زبالة اللي لازم نلم فيه أغراضنا بعد ما نخلص. تمام. يلا. هذا الحبل تقريبا 3 أو 4 متر بخليه معي لحتى إذا خربت الخيمة معي أو الباك باك أقدر أصلحه فيهم. وآخر إشي بضل معي اللي هو الخيمة. خير. بدي أحطها بمكان اللي لما أوصل مكان التخييم أقدر أطولها بسرعة وأفردها. طيب مازن، بالعادة شنات الباك باك بكون فيها مكان تحت وحزام لحتى أربط فيه الخيمة وتضلها معي جاهزة بأي وقت. حلو والله. كنت تعرف هاي الشغلة؟ صراحة ما كنتش أعرف. هاي معلومة جديدة بالنسبة لي. وبشد فبتكون أموري تمام. حاول تلبس الشنطة. تمام. وهذا هو حزام الخصر اللي حكينا لما بدي ألبس الباك باك بدي أشده لحتى يصير الوزن على خصري مش على ظهري. تمام. هاي شدنا الأول. تمام. طيب مازن، كيف حس الوزن للباك باك؟ صراحة يعني بشكل مريح، فمش حاسس إنه الوزن على التاج جاي. طيب مازن، خلينا نحكي انك وصلت على مكان التخييم وبدنا نبلش نطلع الاغراض. شو اول اشي فكرك بدنا نطلعه؟ خيمة. طيب يلا. يا الله. صورة زي هيك. طيب شو بحتاج بعد الخيمة؟ حتة النوم. تذكر السحاب اللي حكينا عنه اول الفيديو اللي هو تحت في الباك باك؟ طيب جرب استعمله. ايش لقيت؟ السيبنج باك. الله عليك. يا سلام. شو كمان؟ عدة النوم. عدة النوم اللي هي المخدة والفرش. وهيك بعد ما عرفنا كيف نرتب الأغراض بالترتيب الصح جوا الباك باك بنكون وصلنا لنهاية فيديو هذا الأسبوع. بتمنى تكونوا استفدتوا ويكون مازن أخوي استفاد. صراحة أنا استفدت كتجربة الأولى لإلي. تمام. كيف أطلع مثلا أخيم. تمام. وأحط الأغراض جوا الباك باك بالترتيب. لما أوصل إنه أحط الخيمة أول شيء بعدين عدة النوم. ممتاز. يعني راح تعمل لي سبسكرايب؟ عشان ياخذ كلها عشان استفدت. لا عشان استفدت. صراحة عشان التنتين راح أسوي لها. وبنشوفكم الأسبوع القادم لمزيد من التفاصيل عن عالم التخييم والهايكينج. سلام.